مرحبا بكم من جديد. المواطنين اللي جاوا يمثلوا على الطبيب باش يعاونوا الفرملية يلقاو رواحهم لازم يعملوا عملية، كيفاش باش يسلكوها مع سليم؟ نتفرجوا مع بعضنا. مريقل كل شيء docteur، c'est bon حتى هذا ال fiche اللي تحتها نتاع هذا سي سليم بن اسماعيل. وقتاش هذا؟ الصباح يا عزة؟ صباح صباح دكتور. امان انت شنو تو علاش؟ وضع تحسوا هكا. يا سي اسكندر، يا سي اسكندر، apparemment انت ماكش مستانس معناها. التاكا نحي السبادي s'il te plaît s'il من الاخر مانيش انا هو. شنو ماكش انت هو؟ مانيش انا هو. ماكش انت هو شنو؟ نوليو نحيوها وكا هو. شنو اللي باش نحيو؟ لا ما vous inquiétez pas. باش نحيو؟ نحيو عندك مش شوف يا مدام، شوف يا ما مدام. نشوف شنو اللي باش نحيو. s'il te plaît شوف مدام اميره، نحيوها نحيو المصرانه زين. ونتوكلوا على سامحني وانا تنحي. يا مدام مريم، مدام مريم s'il te plaît. سامحني انا s'il te plaît وانا s'il te plaît سامحني. اما انا طبيب، انا طبيب. انا طبيب وانا طبيب، انت طبيب متاكد ماكش طبيب؟ لا non سامحني اعطيني sac s'il te plaît. donc هنا sur place مادامنا في l'ambulance مهيئة مجهزة بكل الامكانيات. انا déjà جيت مربوطة بوقت. إيه ماشي انا هكا نتاع انا هكا. يا مدام شنو اللي هكا؟ انا قلت لك انا مزروبه. مدام ما تخافش راهو. انا مانيش خايفه، انا عندي ما نعمل توا. ماهيش بكري عليك على شنو؟ juste تعمل لنا la signature نتاعها دكتور. ال signature هي حاليا خاطر توا مع البرج باش تبرد. امان s'il te plaît. لا لا باش نمشي سامحني ما عادش بكري. امان s'il te plaît باش تبرد راك. بكري ما يصيرش. مدام سامة s'il te plaît. مانيش انا هو ال patient من الاخر، انا متعدي سخفتني باش نقول له. ربي لحظة مان، شو هذه؟ شنو صار لك انا؟ يا عزه شنو؟ يا ماشي. تخنقت. شو مزيان بربي، انت عملت مزية عملتها كملها للاخر بربي، بربي انت عملت مزية عملتها بربي، عملت مزية عملتها انت كملها. يرحم والديك يرحم والديك يرحم والديك يرحم والديك. عايش خويا. عايش اختي، اعطيني تليفوني. لا تليفون لا تليفون لا تليفون. اميره عندك مشكلة في كلوتك. ما نعرفش ما نعرفش. اي انا نقول لك شو ما نعرفش معناها معاك دكتور لال ناود. نحط لك بالك شي هدايا تولي تدفي لك جنابك، نحطوها من هنا s'il te plaît مدام ساره يعيشك. يا ولد الدنيا سخانه شو باش تدفي؟ يا مدام اقعد يعيشك. s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît s'il te plaît. ليه ليه انا هكا انت جيت وقلت لي كلمتي مريضه صح. ليه؟ يا مدام بصح على روحك، يا بصح على روحك يا بنتي. بعد بعد مدام بكشي اقعد بكشي كي تتبنج تو تهدى. انا نتبنج ولا نتبنج؟ امان يعيشك. ما تهبلونيش اعطيني ال sac نتاعي عيشك. اي لازمها لازمها دكتور لازمها خاطر. لحظة هاني باش نحكي لك الحكاية. قالت لي سامحني راهو عندي مريض هرب والدكتور كان يجي ما يلقاش. non c'est pas vrai docteur، انت عندك فيا ثقة قداش من عام نخدم معاك دكتور. انا مش بيني دكتور قداش من عام. وانا مدام يا مدام علاش هكا يا مدام؟ اما s'il te plaît علاش هكا؟ يا سي اسكندر، يا سي اسكندر انا خليك عزة تو شنو تو؟ هذه signature تاع شكون؟ مدام مدام s'il te plaît اما فما انت توا قلت لي انا مريضه. وانا procédure لاباس عليا ما بيا شيء. هي قالت لي مثل عليك باش ما نخرجش. non c'est pas vrai docteur، c'est pas vrai. non non لا لا لا. شنو هذا؟ انا نسيت انا حيوي. هذه ال signature تاع شكون؟ هذه ال signature تاع شكون؟ ليه ليه انت سامحني باش تحكي انا قلت جيت باش نولي جيت نعاون وليت هكايا. انا جيت باش نعاون ما جيتش نرقد ونعمل عملية. يعيشك يا مدام. مدام فهمني مدام. يفضلك. مدام وين عندك تمشي مدام؟ مدام وين عندك تمشي؟ ما كيفاش مريض ياخذ انا نتحاسب بابا. اللوطه نحكيو، ابعد نهبط اللوطه نحكيو. علاش اللوطه؟ l'opération باش تصير داخل مدام. اجا بحذا اجا اجا بحذا اجا بحذا مدام. شوف مدام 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 اجا نفسرلك يا مدام يا مدام اجا نفسرلك يا مدام اجا يا عايشك يا مدام. ما تطلبليش الحاكم نعديك انا يا مدام. اجا هنا اجا باش نعديك يا مدام. اجا باش نعديك يا مدام. هكا يا مدام.